Hello, my dear students of the third prep stage at one of the new episodes of mathematics. النهارده إن شاء الله مع بعض هنكمل مع بعض منهجنا في الألجبرا. كنا خدنا الحلقة قبل اللي فاتت يعني أول جزء في يونت 2 اللي كنا بنتكلم فيه مع بعض على ال set of zeros of a polynomial function. وقلنا مع بعض كده إن كلمة set of zeros of a polynomial function معناها إن find the value of x which makes the expression equal 0. وقلنا طبعا ان في اعتماد كلي في اليونت دي على حاجه كنا خدناها في بريب 2 اسمها factorization of the expression. طبعا باكد تاني من غير الفاكتورايزيشن هيكون في بالنسبه لي مشكله كبيره جدا، لان طبعا اليونت بالكامل من اول set of zeros. النهارده هناخد مع بعض الدومين والكومن دومين والسمبليفايد اكسبريشن. بعد كده المره اللي جايه في المنهج بتاعنا هيكون في عندي حاجه اسمها add وسبتراكت، او بمعنى ادق الاوبريشنز على الاكسبريشنز اللي هي الاديشن والسبتراكشن ومالتيبليكيشن and the last one which is division. تمام. فكل طبعا ده بيتطلب مني يكون عندي معرفه كبيره جدا ب rules of the factorization. تمام. طيب يبقى خلينا النهارده برضه هنراجع تاني على الفاكتورايزيشن ونحاول ان احنا نعمل ريفيو بشكل مبسط على set of zeros، لان طبعا ده مهم جدا يا جماعه ان انا اكون عارف ازاي بعمل calculate للset of zeros بتاعت ايه، بتاعت اي expression. طيب اول حاجه مع بعض كده هنحاول ان احنا نراجع بسرعه على ال rules of the factorization. طبعا كنا خدنا مع بعض factorization. في عندي the first type اللي هو بيكون ال highest common factor. لو في common term او common factor موجود في الاكسبريشن كله ف we have to take it out. تمام. في بعد كده عندي لما يكون two terms قلنا في عندي three cases، يا اما بيكون difference between two squares، يا اما sum or difference between two cubes. وفي عندي لما يكون trinomial it means three terms، فعندي بيكون perfect square أو trinomial with a coefficient of x per 2 equals 1. وفي عندي last case اللي هو بيكون trinomial with coefficient of x per 2 not equal to 1. عندي 3 cases في الترينوميال، وعندي 3 cases في الباينوميال، وعندي الكيس الأساسية بتاعتي أصلا أو البيزك بتاع الفاكتورايزيشن اللي هو إيه by taking out the highest common factor. هنحاول كده example بسيط على كل كيس من الكيس ده عشان نفتكر ان احنا ازاي بعمل فاكتورايز لكل حالة من الحالات دي. طيب ناخد كده مع بعض اول حاجة ال highest common factor. highest common factor طبعا فيها عندي examples كتيرة جدا، يعني ما نقول مثلا كده مع بعض 2x مثلا plus 4. طبعا واضح جدا ان 2x هنا plus 4 ده بيكون الاكسبريشن بتاعي. هنا في عندي common factor اللي هو بيكون هنا ايه، بيكون طبعا 2 و4 are there in table A in table 2. ف we can take 2 as a common factor then open a bracket يبقى 2x divided 2 you can remove 2 together. هنا عشان يبقى لي هنا كام، يبقى لي هنا ايه x. بعد كده اقول مع بعض كده plus 4 divided by 2 هتكون equals ايه، equals 2. يبقى 4 divided 2 equals 2. ده كده في الاخر بيكون ايه the simplest form الاكسبريشن اللي بيكون 2x plus a plus 4. تمام. طيب ننتقل بعد كده للسكند تايب اللي هو كان binomial. binomial means expression of two terms. قلنا ممكن يكون difference between two squares او sum او difference between two cubes. تمام كده. طب يبقى نمبر 2. طبعا خلي بالنا في الكومن فاكتور كمان ممكن يكون عندي الاكسبريشن ممكن يكون الاكس بتكون كومن فاكتور يعني. تمام. طب يبقى عندي مع بعض كده الباينوميال هيكون عندي اول حاجه كاكزامبل x بار 2 minus a minus 4. خلي بالنا كمان ان الاتش سي اف يعتبر من ضمن يعني ده لازم اعمل الاتش سي اف لو موجود طبعا في اي ايه، في اي اكسبريشن عندي موجود سواء باينوميال او حتى كمان تراينوميال. طبعا x بار 2 minus 4 ده بيكون difference between two squares. عرفت ازاي؟ عن طريق هنا عندي ده بيكون squared quantity وده كمان بيكون squared quantity، وهنا في عندي ايه minus، فعشان كده انا هسميه difference يعني minus between ايه two squares. طيب يبقى we can make two brackets كده. تمام. find the square root of the first one بيكون x square root نفس الكلام هنا احط ايه x كمان. طب
what about 4؟ طبعا ال 4 دي كمان هتكون ايه؟ هتكون سكوير روت لل 4 عشان هيكون ايكوالز هنا كام؟ ايكوالز هنا 2 وهنا كمان هيكون ايكوالز 2. طبعا هنا عندي بتكون نيجاتيف ساين، فانا هحولها اخليها ايه؟ اخليها بوزيتيف واخليها ايه؟ نيجاتيف. طب ينفع اخليها نيجاتيف بوزيتيف؟ اوكي، مش مشكله بالنسبه لي. المهم يكون في براكت بوزيتيف وبراكت ايه؟ نيجاتيف. تمام. طب بعد كده عندي النوع الثاني او في الباينوميال، وانا في عندي 3 كيس خلي بالنا، اللي هو بيكون ايه؟ بيكون x مثلا بار 3 ماينس كام؟ 20 ايه؟ 27. x بار 3 ماينس ايه؟ ماينس 27. طيب طبعا في الحاله دي بعمل ايه؟ ده بيكون طبعا difference between two cubes. أول حاجة take the cubic root لمين؟ ل x per 3. هنا يكون x take cubic root ل 27 هيكون هنا كام؟ هيكون هنا 3. بعد كده keep negative sign زي ما هي. بعد كده هبدأ أعمل إيه؟ x دي هبدأ أعمل لها square، يبقى x per 2. تمام. وال 3 هتبقى ايه؟ هتبقى 9 عشان 3 بار 2 هتكون ايكوالز 9، ولازم تكون بوزيتيف حتى لو دي نيجاتيف، لان بكل بساطه طبعا ده هيكون ايه؟ هيكون نيجاتيف 3 all squared هيكون ايه؟ هيكون 9. بعد كده بقول ال first times the second with opposite sign، يعني هتكون plus 3x plus a 3a 3x. طيب نفس الاكزامبل لما يكون مثلا x بقى باور 3 بلس 64. هنا الموضوع مختلف شوية. الموضوع هنا ايه؟ مختلف ايه؟ مختلف شوية. على اساس هنا اقول كده وكده نفس الفكرة. هنا x باور 3 يبقى take cubic root لل x باور 3 which is x. تمام. cubic root لل 64 هيكون equals 4. هنسيب الساين زي ما هي بلس. بعد كده اقول x باور 2. بعد كده ايه؟ 4 باور 2 هنا في الاخر هتكون equals كام؟ equals 16. بعد كده first times second with a with opposite a with opposite sign يبقى minus 4a minus 4x. اوكي. طيب يبقى ده كده باينوميال عندي اللي هو بيكون two terms. عندي فيه 3 cases زي ما قلنا: sum of two cubes, difference between two cubes, و difference between ايه؟ between two squares. بعد كده هناخد التراينوميال بقى لما يكون عندي 3 terms. ازاي بتعامل في حاجة زي كده؟ فطبعا بقول مع بعض كده ان التراينوميال في عندي 3 cases: يا اما trinomial with coefficient of x per 2 equals 1، يا اما trinomial with coefficient of x per 2 not equal 1، او اخر حاجه خالص هقول ايه؟ اللي هو بيكون the perfect ايه؟ the perfect square، اللي هو بيكون squared quantities. الفيرست term بيكون square واللاست term بيكون square، والميدل is given by square root of first square root of last times كام؟ times 2. تمام كده؟ طيب فانا عندي كده مع بعض اقول trinomial we have 3 cases. طبعا the first case هتكون ايه؟ هتكون x كاكزامبل، يعني x per 2 minus 5x plus 6. وانا عندي 2x per 2 وانا عندي plus 1. وهنا هقول مثلا مع بعض 3x. اوكي. with the last one x per 2 36 plus، والميدل تيرم هيكون مثلا minus 12a 12x. اوكي. طيب اول حاجه طبعا هنا عندي x per 2 minus 5x plus 6. how to solve او how to factorize بقى الاكسبريشن زي ده. طبعا بقول كده مع بعض there is no common factor between the terms of the expression. ده كده حاجة. الحاجة التانية بقى ده بيكون trinomial، يبقى make two brackets كده. يبقى هنا عندي هنا ايه؟ x و x. what about 6؟
هنا عندي طبعا 6 هيكون equals ايه؟ 6 هنا هيكون equals the product of 2 times 3 او 5 times او 6 times 1. ولكن اللي هيحدد لي هو مين بقى؟ الميدل term. We want two numbers ال product equals 6 and their sum equals 5. ال product بتاعهم هيكون 6 والsum هيكون equals ايه؟ 5. فطبعا ال two numbers دول هيكونوا كام؟ هيكونوا 2 و 3. فوي put here طبعا minus sign او negative sign و negative sign على اساس ان negative 2 times negative 3 positive 6 و negative 2 plus negative 3 equals كام؟ equals negative ايه؟ negative 5. تمام؟ طيب second expression نفس الكلام. step 1 arranged تمام in a descending order. ادي كده حاجة. الحاجة التانية هل في common factor 2x power 2 plus 3x plus 1؟ اعتقد there is no common factor. تمام كده. طيب هبدأ اعمل ايه؟ طبعا هبدأ ان انا اعمل كده 2 brackets هنا عندي. هنا طبعا 2x power 2 factorized as ايه؟ as 2x مع x. 2x مع ايه؟ مع x. طيب what about 1؟ 1 ده هيكون equals هنا كام؟ 1 times 1. خلاص last time is positive يبقى الساين of the two brackets هيكون ايه؟ هيكون positive زي مين؟ زي الميدل. حتى كمان to check يبقى answer يبقى 2x times 1 equals 2x. 1 times x equals x. their sum equals 3x which is ايه يا جماعة؟ which is the middle ايه؟ the middle term. تمام؟ last one بقى x power 2 minus 12x plus 36. طبعا واضح جدا ان انا to factorize expression هعمل تشيك الاول ان ده بيكون squared وده كمان بيكون squared. فهنا طبعا هعمل ايه؟ squared quantity. فهنا اقول ممكن حتى حلها بالطريقه العاديه اللي هي بتاعت الترينوميال العادي. تمام. انا هنا اقول x و x we want two numbers equals 36 والsum equals 12. طبعا هنا يكون كام؟ 6 و 6. last time is positive يبقى ال both like to the middle. يبقى هنا عندي negative وايه؟ negative. او ممكن اعملها ايه؟ one bracket بس كده. هنا اكتب فيه ايه؟ x minus a minus 6. اوكي x minus 6. ده كده كان summary سريع لازاي بعمل factorize والسبيشال كيسز عندي. طب هل في انواع تانية؟ في الجروبينج، بس الجروبينج بيبقى صعب شويه ان هو يكون موجود عندي في اكسبريشن او في فراكشن. يعني ممكن يكون اشهر حاجه بتجيلي الديفرنس بين تو سكويرز والترينوميال والديفرنس او السم اوف تو كيوبس. دول بيكونوا ذا ماست يعني اكسبريشن او ذا ماست تايبس ممكن تجيلي في الاكسبريشن بتاعي. بدرس فاكتورايزيشن ليه؟ علشان بعد كده لما اطلب من حضراتكم في الكويستشن ان انا find the set of zeros يبقى انا لازم اكون عندي علم او معرفه مهمه جدا بالفاكتورايزيشن، لان انا محتاج بعد كده اجيب الفاليو او الفاليوز اوف اكس بتخلي اكسبريشن ده ايكوالز ايه؟ ايكوال زيرو. دي اللي احنا سميناها في الحلقه اللي فاتت في الالجبرا السيت اوف زيروز اوف ذا ايه؟ اوف ذا اكسبريشن. تمام؟ طيب ناخد كده اكزامبل نحاول بس نفتكر بيه الموضوع بس بتاع السيت اوف زيروز ده علشان نكمل بقى النهارده حلقتنا المهمه جدا على حاجه اسمها Algebraic Fractional Functions. مثلا نقول كده مع بعض find set of zeros of fx equals x power 2 plus 5x plus أو نخليها مثلا say minus 12 say 2 times 14 x squared plus 5x minus 14. تمام. عايز اجيب طبعا expression زي ده واجيب حاجه اسمها set of zeros لمين expression زي ده. طبعا لازم factorization. تمام. طب يبقى اول حاجه اول step في الفactorization بشوف هل هنا عندي في common factor للنمبرز دي او كمان قبل كمان common factor هل الاكسبريشن ده كده arranged in a descending order.
يعني هنا بدأ عندي بإكس بار 2 وبعد كده إكس وبعد كده نو إكس. تمام، يعني أقول له كده إيه؟ يبقى اتس إيه؟ اتس arranged. طب حاجة تانية إن هنا there is no common factor، يبقى no HCF. طب آخر بقى ستيب هنا معايا إن أنا هعمل إيه؟ هعمل factorizing بقى كده عادي جدا، إن هنا عندي x بار 2 plus 5x minus 14. يبقى هنا عندي كده x وهنا عندي كده x وفي هنا عندي 14 هتكون factorized as ايه؟ We want two numbers their product equals 14 والdifference equals 5. والdifference equals 5. طبعا أنا عارف إن 14 ممكن يكون 14 times 1 بعد كده 1 solution، أو هقول إن 14 هتكون equals 7 times 2. يبقى 14 times 1 و7 ايه times 2. خلاص يبقى هنا نقول مع بعض كده ايه؟ هنا نقول مع بعض كده هتكون طبعا 7 وطبعا هتكون كام؟ هتكون 2. مش هينفع طبعا 14 و1 لان هيكون في صعوبة شوية ان انا هقول 14 minus 1 equals 5. طبعا ده مش صح تماما يعني. فهنا هقول مع بعض ان x و7 وx مع 2. طب هنا last term is ايه؟ is negative sign. Then the sign of the two brackets are different. The sign of the two brackets A are different will bigger like to the middle. يبقى هنا عندي 7 وهنا عندي 2. يبقى أول حاجة هعمل إيه؟ we put positive 7 علشان ال 7 هنا إيه؟ هيكون bigger ويكون like to mean to the middle، والother bracket هيكون equals كام؟ 2. يعني هوصف في الآخر تاني أهو، يبقى x plus 7 و x minus a minus 2. طب أنا بتكلم على set of zeros، يبقى لازم ده هيكون equals ايه؟ equals 0. طب here we have يبقى هنا two expressions أو two brackets. The first one هقول فيه إن x plus 7 هيكون equals 0، يعني x هيكون equals negative 7. ده كده ايه؟ first solution. والسولوشن التاني ان x minus 2 هيكون equals 0. ده كده it means ان x equals كام؟ x equals 2. تمام كده؟ فاقول كده مع بعض كده حاجه اسمها z of f اللي هي zeros of the function. هيكون طبعا ده two numbers you obtain. هنا عندي هيكون negative 7 and 2. يبقى دول مع بعض كده بيكونوا two numbers اللي هيكون expression عند التو نمبرز دول equals ايه؟ equals 0. طيب يبقى احنا دلوقتي خدنا مع بعض الفاكتورايزيشن الكيسز بتاعته، وكمان رجعنا على السيت اوف زيرو اللي كنا خدناه في حلقه الالجبرا اللي فاتت. يبقى بقى النهارده نتكلم مع بعض بقى عن حاجه تانية لسه النهارده منتهى الاهميه ومكمل معانا لغايه اخر اليونت، اللي هي هتكلم مع بعض على الالجبريك fractional function. يبقى انا بتكلم على ايه؟ على fraction، صح؟ الفراكشن ده شكله ايه؟ او ايه البروبرتيز بتاعته؟ ان هو هيكون فيه numerator. طالما هو fraction يبقى يكون فيه numerator و denominator. ما هو fraction، اي fraction ليه numerator وليه denominator. تمام؟ ولكن الحاجه المختلفه في الفراكشن ده ان اللي فوق مش هيكون numbers، ده هيكون expression. يعني هيكون x power 2 plus 5x، هيكون x power 2 minus 2x، هيكون 5 plus x squared ما اعرفش ايه. فهوصل في الاخر الى ان الاكسبريشن ده هيكون في النيوميريتور والدينومينيتور. تمام كده؟ طيب في حاجه بقى مهمه جدا في الاكسبريشن ده بنتكلم فيه مع بعض، حاجه اسمها ايه؟ the domain of the expression. يبقى اول حاجه بس كده مع بعض نبدا نحط definition للاكسبريشن بتاعي. هقول كده مع بعض ان algebraic fractional function هو fraction عادي، ولكن النمبرز اللي فيه replaced بايه؟ باكسبريشن. يعني بس هنقول كده مع بعض ايه؟ هنقول كده مع بعض مثلا ان ان اكس مثلا اللي هو الاسم بتاع الاكسبريشن ان اكس هيكون say x plus 1 over 2 x minus 1.
ده كده شكل expression. اقول n of x او f of x هتكون equals 5 over x squared minus 1. طب هو ممكن يكون نمبر، ايه المشكله هنا؟ ممكن يكون نمبر عادي جدا مش مشكله، ولكن الحاجه المهمه جدا ان هو ممكن يكون ايه؟ expression. تمام. اقول نفس الكلام n x، ده الاسم بتاع الاكسبريشن بتاعي هيكون polynomial مثلا x power 2 minus 5x over x power 2 minus 25. كل ده examples لمين؟ لحاجة مهمة جدا اسمها ايه؟ اسمها algebraic fractional function. تمام؟ طب نكمل تاني. ايه الجديد في الليسون ده؟ هتكلم عن حاجتين مهمين جدا. هتكلم عن حاجة اسمها دومين وكومن دومين. بعد كده هنتقل لحاجة جديدة اسمها simplify، وامتى يكون two fractions equal. تمام؟ أول حاجة what is the meaning of the domain؟ domain in math the values of x which make the expression defined. أنا عارف إن في الماث ما ينفعش يكون عندي في الدينومينيتور زيرو، صح؟ undefined. مفيش حاجة اسمها 5 over 0، مفيش حاجة اسمها 7 over 0، مفيش حاجة اسمها 9 over 0. ده هيكون undefined. تمام؟ فكلمة domain in math means the values of x which make the expression defined مش undefined. تمام؟ طيب عشان يكون الموضوع بالنسبة لي أوضح شوية، لما أقول 5 over x، امتى ال 5 over x ده يكون undefined؟ طبعا يكون undefined في حالة واحدة بس. امتى؟ لما يكون عندي ال x equals 0. فأقول كده مع بعض إن الدومين في الحالة دي all the real numbers except 0. طب ليه عملت exception للزيرو؟ عشان الزيرو هو الوحيد اللي هيخلي expression ده undefined. يبقى الدومين في الحالة دي هو كل النمبرز except النمبرز اللي هتخلي expression ده undefined. اي نمبر تاني ما عدا دول هيخليه ايه؟ هيخليه defined. وده الديفينيشن بتاع مين؟ بتاع الدومين. تمام؟ يبقى افهم من كده ان انا لما يكون عندي expression او fractional function ويقول find the domain، step 1 اول حاجه factorize the denominator. factorize the denominator. step 2 هعمل ايه؟ step 2 ان انا هبدا اشوف set of zeros للدينومينيتور اللي عندي ده. set of zeros لمين؟ للدينومينيتور اللي موجود عندي ده. هو النمبرز دي طلعت دي هعمل لها exception بقى من مين؟ من set of A of real numbers. طيب هيبان الكلام ده من خلال examples. يعني دايما بقول ان الماث يعني الاول البيزك او الرول بتاعتي مش بتوضح اللي انا بقوله بنسبه كبيره، ولكن بيوضح بعد كده ايه examples. فطبعا هنناقش مع بعض examples كتيره جدا النهارده، وهنشوف الدومين وحاجه اسمها common domain وامتى two fractions equal. ده هنحاول ان شاء الله ان احنا نناقشه النهارده. طيب مثلا مع بعض كده لما اقول ايه identify the domain of each of the following algebraic fractional functions. طيب اول حاجه هنا عندي مع بعض طبعا nx equals x plus 3 over 4. nx equals x plus 3 over a 4. طبعا في حاله زي دي بشوف مع بعض ال denominator اللي بيكون كام؟ بيكون equals a equals 4. طيب هو النمبر ده ممكن يكون 0؟ يعني ال 4 هنا هتكون 0؟ استحالة. هو 4 it's constant يعني doesn't change. فطبعا في الحالة دي هقول ايه؟ هقول ان set of zeros لإكسبريشن ده equals 5. فمنها هقول ايه؟ the domain في الحالة دي هيكون equals a equals r. طبعا عايز اقول r except phi، ما هي phi دي اصلا is ايه؟ is empty اصلا. فنفسها هي نفسها مين يا جماعة؟ اكني بقول ايه؟ the set of a the set of real numbers. تمام؟ طيب
example 2 هقول x minus 2 over 2x. x minus 2 over مين؟ 2x. طيب في الحالة دي هنا أقول مع بعض إيه؟ 2x factorize 2x. ما هي أصلا 2x يبقى ملهاش factorization أصلا، هي أصلا simplified. تمام؟ فأبدأ هنا أقول بقى إيه؟ 2x equals 0. تمام؟ divide 2 for both sides. يعني هنا أقول إيه؟ إن x هتكون equals 0 divided 2 which is 0. تمام؟ يبقى هنا عندي الزيرو هو ايه؟ هو اللي هيخلي الاكسبريشن ده ايه؟ undefined. فهبدأ اعمل له ايه؟ exception. فاقول له كده ان الدومين in second one هيكون ايه؟ هيكون r except a 0. r except a 0. طب ليه اخترت 0؟ علشان باكد تاني الزيرو هو الفاليو الوحيده اللي هتخلي الاكسبريشن ده ماله ايه؟ undefined. هتخليه ايه؟ undefined. تمام؟ طيب نمبر 3 ان x equals x plus 2. يبقى اكد تاني القصه كلها ان انا factorize the denominator يعني هعمل equal expression ده equals 0 او equalize للزيرو، واخر بقى step find the values of x اللي هتخليه equal 0 هعمل لها ايه؟ exception. ليه؟ علشان انا we want to find the values of x which make the expression ايه؟ defined. اوكي؟ ده كل القصه بتاعت الدومين بتاعت اي expression. طب لو common domain هنناقشها يعني شويه كده، هناخد بس مع بعض examples على الجزء بتاع الدومين وناخد cases كتير على الدومين، بعد كده نيجي ناخد مع بعض ايه؟ ازاي بحسب الكومن دومين للset of expressions. اوكي؟ طيب نمبر 3 برضه مكملين مع بعض ان nx equals 1 over a x plus 2. 1 over a x a plus 2. خلاص نفس الكلام ان هنا عندي x plus 2 ده طبعا ده هيكون my target طبعا. فاقول هنا ان x plus 2 equals 0. يبقى كده اوديها ايه؟ minus الناحيه الثانيه. يبقى انا عندي x هتكون equals 0 minus a نيجاتيف كام؟ نيجاتيف 2. يبقى equals نيجاتيف 2. طبعا دي كده ايه؟ the value of x اللي هتخلي expression ده ايه؟ undefined. طيب how to calculate the domain؟ هقول كده مع بعض ان the domain هيكون equals set of real numbers except مين؟ except negative a negative 2. set of a real numbers except a except negative a negative a 2. x power 2 minus 16 نفس الكلام. يبقى x power 2 minus 16 equals 0. طيب يبقى factorize the expression. هنا طبعا هيكون عندي x و x طبعا ده بسميه difference between two squares. بأكد تاني difference between two squares. تمام؟ يبقى هنا عندي x power 2 minus 16 يبقى x و x، وهنا عندي طبعا هيكون 4 و 4 و positive و negative sign. طيب يبقى هنا عندي x power 2 minus 16 بقت x و x و positive 4 و negative 4. يبقى انا عندي اقول مع بعض كده ان x may equals negative 4 او x equals كام؟ equals 4. اتفقنا كده؟ طيب يبقى هنا عندي مع بعض كده هقول ان ال r except التو نمبرز طبعا اللي انا حصلت عليهم هنا عندي لا يكونوا ايه؟ نيجاتيف 4 وايه؟ و4. خلاص كده يبقى ده الدومين بتاعي يكون the set of ايه؟ the set of real numbers except مين؟ نيجاتيف 4 and 4. طيب برضه examples تانية عشان نفهم الموضوع اكتر. يعني لو ممكن يكون عندي زي ما خدنا في اول حاجة كان عندي الفاليو او الدينومينيتور كان نمبر بس، فطبعا قلت في الحالة دي ان الدومين هيكون equals مين؟ هيكون equals r. طيب عندي example تاني برضه نفس الكلام. فبقول فيه
برضه نفس الكلام find the domain of the function x power 2 plus 1 و x power 2 minus x. طبعا نفس الكلام، انا يهمني الدينومينيتور x power 2 minus a minus x، يبقى x power 2 minus x هيكون equals كام؟ equals 0. طبعا هنا عندي في common factor، محدش يقول ان ده بيكون difference between two squares، طبعا ده غلط. فطبعا هنا في عندي common factor which is x، يبقى انا كده عندي x هيكون equals 0. الاكس هنا بيكون ايه؟ x minus 1 equals 0. هنا عندي كده اقول ان x ممكن تكون equals 0، ده كده first ايه؟ first solution. والسوليوشن التاني ان x ايه؟ minus 1 هيكون equals كام؟ equals 0. طبعا هنا عندي هيكون ايه؟ x equals كام؟ equals 1. يبقى we have two solutions ان x equals 0 or x ايه؟ equals 1. طبعا في الحالة دي كده هقول مع بعض ان the domain هيكون equals set of a r except مين؟ التو numbers اللي عندي دول اللي هو بيكون ايه؟ 0 and a and 1. طيب هنا عندي بقى last question في المجموعة دي x power 2 minus 1 over x power 2 plus a plus 1. طبعا هنا نفس الكلام x power 2 plus 1، طبعا هو ده هيكون المهم بالنسبة لي، ف x power 2 plus 1 هيكون equals 0. ممكن احلها second degree equation عادية جدا. يبقى انا عندي هيكون x power 2 هيكون equals move positive 1 to other side with negative sign. يبقى هنا اقول negative 1. طبعا هنا عندي x هتكون equals positive or negative square root for negative 1. فيقول كده في الاخر مع بعض ان x هتكون equals ايه؟ equals phi اللي هي no solution طبعا. فهقول كده مع بعض ان the domain هتكون equals the set of real numbers. طبعا مش هعمل except لأي حاجة من هنا لأن أنا عندي x equals phi أو بتكون إيه؟ بتكون empty set. فأقول في الآخر كده عندي إن الدومين هيكون equals إيه؟ the set of real إيه؟ real numbers. أوكي؟ طيب يبقى أنا النهاردة البيزك بتاع حلقتنا إن أنا هتعلم إزاي أجيب الدومين للإكسبريشن بتاعي. نفس الكلام لو خدنا برضو exercises اكتر من كده على الجزء بتاع الدومين او calculating the domain of the set of او the fractional function. نقول مع بعض كده ان x equals x power 2 plus 2x over x power 2 minus a minus 25. نفس الفكرة، انا يهمني طبعا denominator بتاعي اللي هو بيكون x power 2 minus 2x او minus 25. يبقى نفس الكلام، اول حاجة هنا عندي x power 2 minus 25. طبعا هنا عندي هيكون equals 0. ممكن احل ده يا جماعة factorization او ممكن احلها بالايه؟ بالايكويجن او second degree equation. يبقى انا عندي كده x power 2 هيكون equals كام؟ 25. يبقى انا عندي x هتكون equals square root for both أو for 25 هتكون equals positive or negative a 5. فطبعا هنا أقول مع بعض كده إن ده solution set أو الدومين هنا عندي في الحالة دي هيكون equals r except a except التو numbers طبعا اللي عندي دول اللي هو هيكون ايه؟ 5 and negative a negative 5. طب example زي ده اللي هو بيكون 8x power 3 minus a 27. ازاي اجيب مع بعض الدومين او set of zeros لل expression الموجود معايا؟ طبعا هنا عندي 8x power 3 طبعا minus 27 ده بيكون ايه؟ بيكون difference between two cubes. تمام كده؟ طيب طبعا انا ممكن اعمل من غير expression او من غير factorizing او حاجه، بس طبعا ده للايه؟ للكيوب بس يعني. تمام، هقول 8x power 3 minus 27
equals 0. طب وبعدين هنحرك ال 27 من نيجاتيف ساين لبوزيتيف ساين، يبقى انا اقول 8x باور 3 equals كام؟ 27. يبقى كده هقول ان x باور 3 هتكون equals ايه؟ 27 over ايه؟ over 8. تمام؟ take بقى ايه the square root for او the cube root for both sides. يبقى هنقول مع بعض ان ال x هتكون equals ال cubic root ل 27 over 8، فيكون equals كام؟ 3 over a over 2. فاقول في الاخر كده مع بعض ان the domain في الحالة دي كده هيكون equals r except كام؟ r except 3 over 2. يبقى r except ايه؟ 3 over 2، لان هو ده الفاليو الوحيده اللي هتخلي الاكسبريشن بتاعي equals ايه؟ equals او الاكسبريشن ده يكون equal 0، ففي الحاله دي هيكون اكسبريشن او الفراكشن كله undefined. تمام؟ طيب next one ان x equal 5x minus 7 over x power 3 minus 1. طيب نفس الكلام x power 3 minus x، يبقى take x as a common factor، يبقى x كده as a common factor. تمام؟ يبقى عندي هيكون x power 2 minus a minus 1 equals a equals 0. طب طبعا x ده ماليش دعوه بيه خلاص، هسيبه زي ما هو كده. بقى كده we have factorize بقى الاكسبريشن ده كده لايه؟ ل 2 brackets. طبعا هنا ده بيكون difference between two squares عشان ده بيكون squared quantity، وده نفس الكلام و separated by negative sign. فاقول كده مع بعض ان هنا عندي x وهنا عندي كمان هيكون x، وال1 هنا هيكون هنا عندي 1 and 1. one bracket is positive and other is negative sign. فطبعا هنا عندي هيكون ايه؟ هيكون الدومين بتاعي هعمل طبعا ممكن من بعد بقى محل براكتس كتيره كده هقول كده exception للأوبزيت بتاع النمبرز. هنا طبعا ده هيكون بزيرو، طبعا ده كده هيكون ايه؟ نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف 1، وده كده هيكون ايه؟ هيكون 1. اخر حاجه معايا في الاكزامبل او في الورقه دي كده معايا ان x minus 6 over x power 3 minus 8. نفس الكلام التارجت بتاعي بيكون x power 3 minus 8، يبقى make it equal 0. بعد كده move negative 8 to other side with negative أو with positive طبعا sign. فأقول كده مع بعض إن x power 3 هتكون equals 8 takes cubic root for both sides. يبقى أنا هنا عندي x هيكون equals the cubic root لل 8 which is ايه؟ which is طبعا 2. فنفس الكلام هقول كده مع بعض إن الدومين هيكون equals r except the set of element A set of element A2. تمام؟ طيب يبقى احنا كده فهمنا مع بعض ازاي بجيب الدومين بتاع الاكسبريشن. ان انا اول حاجه factorize the denominator make it equal 0، بجيب الست او zeros للدينومينيتور بتاعي ده. بعد كده بقول ان الدومين عندي هيكون ايه؟ هيكون r except مين؟ النمبرز اللي انا حصلت ايه؟ حصلت عليها. لو عندي بقى many fractions، يعني عندي 2 fractions مثلا او 3 fractions، ازاي اجيب الدومين او اجيب حاجه اسمها ايه؟ حاجه اسمها common domain. common domain لمين؟ للاكسبريشن ده. طبعا في الحاله دي ببدا ان انا اجيب الدومين لكل fraction لوحده. بعد كده هقول ان الكومن دومين هو الار except كل، هو هعمل exception لكل النمبرز اللي جبتها لكل او في كل ايه؟ في كل اكسبريشن. تاني لو عندي 2 functions او 3 functions وانا عايز اجيب الكومن دومين لل 2 functions مع بعض، فهجيب الدومين لكل واحد لوحده. تمام؟ وبعد كده هبدا ان انا اجيب الكومن دومين، هعمل اكسبشن لكل النمبرز موجوده معايا من الفيرست والسكند، وكمان لو عندي ايه؟ لو عندي 3 ايه
3 expressions. يعني مثلا نقول كده مع بعض find the common domain for each of the following. أول حاجة هنا عندي n1x بتكون equals 1 over x n2x equals 2 over x x plus 1. طيب أنا إزاي هتعامل مع بعض في الدومين في الحالتين دول أو في التو expressions دول؟ طبعا هبدأ إن أنا أحل كل واحد لوحده أكنه هو سؤال منفصل. بعد كده هجمع كل النمبرز اللي أنا حصلت عليها إيه in one domain. تمام؟ طيب بمعنى أول حاجة هنا عندي nx1 هقول كده مع بعض إيه domain of n1x هيكون equal. طبعا هنا هقول مع بعض x بيكون هنا equals كام؟ equals 0. فاقول كده مع بعض هيكون r except ايه؟ except 0. تمام؟ طب في الكيس الثانية هنا عندي اللي هي n2x فهنا اقول مع بعض كده n the domain of n2x. اول حاجة هنا عندي ايه؟ هنا عندي xa plus 1 يبقى make x plus 1 هيكون equals 0. بعد كده ال 1 هيكون ايه؟ subtract from 0 يعني x هيكون equals negative ايه؟ negative 1. فطبعا هنا هيكون equals ايه؟ هيكون equals r except ايه؟ negative كام؟ negative 1. تمام؟ طب to بقى find the common domain هو هنا سؤالي find the common domain for a for both fractions. طبعا عشان مع بعض اقول ال common domain ان انا عندي two values بيكون ايه 0 و negative 1. فاقول كده مع بعض ان we have common domain هيكون طبعا في الحالة دي equals ايه equals r except ايه except التو numbers اللي عندي اللي انا حصلت عليهم اللي هو بيكونوا ايه بيكون 0 ايه ونيجاتيف ايه نيجاتيف 1. تمام. طيب نفس الكلام example number 2 بقول find the common domain للتو expressions او two fractions اللي عندي دول. The first one اللي هو 3 over x power 2 minus x. second one اللي هو 2x minus 3 over x power 2 minus a minus 1. طيب in first case أول حاجة هقول إيه؟ هقول domain of n1x هيكون equals r except واستنى شوية هنا عندي إيه؟ x power 2 minus x. يبقى كده in draft كده هبدأ أعمل factorize لل x power 2 minus x. هقول إن x power 2 minus x equals 0. We have to take x as a common factor. يبقى هنا عندي x هيبقى لنا إيه x minus 1 equals 0. هنا عندي طبعا two solutions هيكون من خلالهم الدومين أو الفراكشن هيكون undefined. فهيكون x بكام؟ ب0 وx بكام؟ ب1. يبقى نقول كده مع بعض n r except a except 0 and a and 1. اوكي. طب نفس الكلام في الاكسبريشن الثاني اللي هو nx بتكون 2x minus 3 over x squared a minus 1. طبعا نفس الكلام هقول كده ايه هقول domain of n2x. تمام كده هيكون نفس الكلام ra except وهستنى نفس الكلام شويه كده. طبعا هنا عندي ان x power 2 minus 1 فهنا اقول ان x power 2 minus 1 equals 0. We can make 1 to the other side with negative sign أو with positive sign. فهنا اقول مع بعض ان x power 2 هيكون 0 plus 1 which is 1. Make square root for both sides. يبقى أنا عندي x هيكون equals a positive or negative a 1.
فهنا عندي 2 values بيكونوا يا اما 1 يا اما ايه نيجاتيف ايه نيجاتيف 1. طبعا هنا عندي solution او الكومن دومين للنمبرز اللي موجوده هنا عندي. هقول كده مع بعض ان common domain equals r except طبعا except ايه كل النمبرز اللي عندي دي كده ايه without repeating. يعني هنا هقول مع بعض 0 1 و1 خدته قبل كده خلاص تمام. فبص بقى كده على مين على ايه على نيجاتيف ايه نيجاتيف 1. طيب لو خدنا بقى مع بعض تراينوميال بقى يعني كل اللي فات ده كله كان ايه كان باينوميال و difference between two squares و difference between two cubes. طب لو بيكون بقى تراينوميال بقى يعني عايزين ناخد كده مع بعض كيس يكون two expressions مع بعض وانا محتاج ان انا اجيب الكومن ايه الكومن دومين في الحاله دي. طيب طبعا هنا اقول مع بعض نفس الكلام find the common domain for both expressions. اول حاجه ان nx equals x plus 2 x plus 2 over x power 2 minus 5x plus كام plus 4. تمام. طيب اول حاجه برضه factorize مين the denominator. هنا عندك x power 2 minus 5x plus كام plus 4 equals 0. يبقى هنا عندي x وهنا عندي x وال4 دي equals كام 4 and 1. هنا عندي نيجاتيف نيجاتيف. تمام. يبقى هنا عندي both او two solutions ان x ممكن تكون 1 ان x ممكن تكون equals كام 4. تمام. يبقى هقول كده مع بعض ان domain of n1x هتكون equals r minus the two numbers اللي هما 1 و 4. اوكي. طب حاجات تانية نفس الكلام هنا x power 2 minus 2x minus a minus 5 او minus 15 نفس الكلام. يبقى x power 2 minus 2x minus a 15 equals a 0. we have two brackets كده. يبقى x و x 15 دي factorized as 5 و 3. تمام كده. وال last term is negative يبقى ال two numbers are different in sign وال bigger at the middle. يبقى انا عندي 5 ده هيكون ايه هيكون negative و 3 ده كده هيكون ايه هيكون positive equals 0. فطبعا هنا عندي هيكون x the first one in x minus 5 equals 0. يبقى x equals 5 x plus 3 equals 0. يبقى x هتكون equals كام negative ايه negative 3. طبعا هنا عندي الدومين in the second case هنا عندي هيكون equals of n طبعا 2x. فطبعا هنا هيكون مع بعض كده الدومين في الحالة التانية هنا معايا هيكون r except a except ال two numbers دول اللي هما 5 و negative كام negative 3. هقول في الآخر كده مع بعض إن the common domain طبعا في الحالة دي هبدأ أقول كده مع بعض هيكون set of real numbers except طبعا إيه كل النمبرز اللي عندي دي كده طبعا without إيه without repeating. هنا عندي طبعا هيكون 1 و 4 و 5 و negative 3 1 4 5 ونيجاتيف ايه نيجاتيف 3. اوكي. طيب يبقى احنا النهارده خدنا مع بعض ليسن في منتهى الاهميه بنتكلم فيه او اتكلمنا فيه مع بعض على الدومين والكومن دومين للاكسبريشن وعرفنا اهميه الفاكتورايزيشن. يعني النهارده عرفنا ازاي الفاكتورايزيشن بالنسبه لي كان مهم جدا لان انا من خلال الفاكتورايزيشن قدرت ان انا اجيب السيت اوف زيروز للدينومينيتور. بعد كده قلت مع بعض ان الدومين عندي هيكون ايه هيكون set of real numbers except ايه except للنمبرز اللي انا حصلت عليها من خلال الفاكتورايزيشن بتاعي. وكمان اتعلمنا حاجة تانية اللي هي الكومن دومين. لو عندي 2 أو 3 expressions
قدرت من خلال الاكسبريشنز دي ان انا اجيب حاجه اسمها common domain، يعني دومين مجمع لكل الاكسبريشنز اللي موجوده معايا. من خلال ان انا حليت كل اكسبريشن لوحده، جبت الدومين لكل يعني اكسبريشن او فراكشن عادي جدا. بعد كده جمعت كل النمبرز اللي انا حصلت عليها ان ايه، in one دومين، سميته common ايه، common دومين لمين، لكل الاكسبريشنز اللي موجوده معايا. كده دي كده كانت اخر حاجه موجوده في حلقتنا النهارده. Hope you understand what I say in this episode. Best of luck of you. Goodbye and see you soon for the next time.